كنتش عاقل اشطر ليا الزيتي ديال بحال هكا بغيت نعيط على الوالده بغيت تقول لي امي ما يمكنش انا فاش يلاه بغيت نهضر مع امي المشكل قالت لي علاش سمع الزيت السكر بغيت نهز انا السطل من الكوزينه اش وقع ليا قالت لي جيب سطوله الزيت ديال الفوق بغيت تدعي معايا انا صغري ما تناكلش كسكسو ضاير تتقول لي امي عود كلو كلو انا علاش ما تلبسش الناكلو حيت فاش تنجي من الجامع تات كور بصريا سخونه بصريا من سخونه ما عنديش انا مع الكاع وكنا عافية وخيزو وخيزو تتلقى خيزو مثلا بي خبارك عليا مشكل ديال السميده تنبلو ليا فخاص ديك حنا بغينا كنت تاكل سكسو ما تناكل سكسو ما تناكل سكسو وما تناكل سكسو راه انا تنبغي الخبز نعاود ما عنديش معاه لا تشعليا ولا تسقى ما تناكلهاش بيت تسوق